السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما تشاهدوا الفيديو، توحشتكم، توحشت نبارطاجي لكم فيديوهات هنا في اليوتيوب. الناس اللي كيعرفوني شخصيا وبقاو كيسولوني علاش ما بقيتش active، صراحة ما كاينش الوقت وما كاينش الكانه، وبلا هادشي هذا انا كنبغي دائما نشارك معكم شي حاجة اللي غادي تفيدكم، اللي غادي تنفعكم. انا ماشي من النوع اللي خصني نحط اي فيديو غير باش نحط فيديو صافي، ولكن نبغي نشارك شي حاجة اللي فيها استفاده. المهم كيف ما شفتوا في العنوان، غندير معكم دويره خفيفة في اكسيون ديال طراغونا، نوريكم دوك الحاجات اللي انا عجبوني وصافي ويقدروا يعجبوكم حتى نتوما. المهم غنبدا معكم بهاد الصينيات. راكم شفتوني انا خديت وحده، خديت المتوسطة، يعني هكذا الاتاي ولا العصير، الكيسان د الماء. المهم الكبيرة ديالهم كيف ما شفتوا كدير 4.50 اورو، القطر ديالها 38 سنتيم، تبارك الله كبيرة. انا ما ديتش هاد الكبيرة، ديت المتوسطة، وراه فيها جوج د ال colores، جوج د اللوينات، واخا ما كيبانش بزاف في التصوير، راه فيها ال rose bébé وفيها ال couleur beige. انا اللي خديتها خديت في البيج، هذه المتوسطة اللي قلت لكم انا خديتها في البيج ب 3.50 اورو، القطر ديالها 33 سنتيم، وراكم شفتوا كتهز البراد، تهز الكيسان. وهذه الصغيرة ديالهم ب2.50 اورو، والقطر ديالها 28 سنتيم، يعني اصلا حتى هي ماشي صغيرة، 28 سنتيم تبارك الله راها كبيرة. وكيف ما قلت لكم فيها جوج ديال اللوينات، هذه في البيج اللي هزيتها، واللي حداها راها في ال rose bébé، يعني عندها بزاف ديال الاستعمالات. هاد les boîtes هادو حتى هما صراحة زوينين، ولكن جاني الثمن ديالهم غالي حيت صغارين، ديال الزاج، والثمن ديالهم 6.95 اورو، يعني هكا ال bombones ولا يعني الحلوة، المهم اي استعمال بغيتو. هاد المعالق المهم انا عجبوني هاد les couvercles واعرين، عجبني داك الشكل اللي فيهم inox، والثمن ديالهم مناسب 9.95 اورو، وفيهم 16 unités، 4 من كل وحده. وكاينين هادو simples، اللي كيعجبو ال simple، ما يعجبوش يكونوا يعني منقوشين ولا، حتى هما inox، والثمن ديالهم جد مناسب 6.95 اورو، ولكن هادو انا عجبوني صراحة اكثر وثمنهم حتى هو رخيص. هاد القريعات هما زوينين كبارين وديال الزاج ومغلفين بهذاك البلاستيك، يعني الزيت العادية هكذا تديروها اللي طيبوا بها ولا زيت العود، صراحة زوينة والثمن ديالها حتى هو مناسب، وفيها تهز 500 مليلتر يعني نص يوترو ب2.72 اورو، حتى هما صراحة عجبوني. هاد المقالي وكاسرونات هما دايرين فيهم oferta، دايرين فيهم promotion، صراحة ثقالين. انا شفت الثمن ديالهم رخيص قلت غيكونوا خفاف، ولكن لا صراحة ثقالين وزوينين، حتى هما فيهم بزاف. هذه الكبيرة ديالهم 8.50 اورو، فيها شي 28 سنتيم في القطر. وكاينه هاد المتوسطة فيها 24 سنتيم، حتى هي ب7.50 اورو. وكاينه الصغيرة هذه ب6.50 اورو، 20 سنتيم في القطر ديالها. راه هادو اللي كيكونوا دايرين فيهم promotion كيكونوا حاطينهم في الدخلة. وهادو كاسرونات حتى هما ثقالين، والله البنات ثقالين، ب6.50 اورو، فيهم 18 سنتيم هكذا في القطر، يعني باش تقدروا تعرفوا يعني la taille ديالهم. المهم جاتني الاثمنه ديالهم مناسبة صراحة. هنا في هاد الجهة ديال هادو عجبوني هاد les tasses زوينين باورو تاع 50، كبارين هكذا، الفطور ديال الصباح ولا ديروا فيهم حتى les tisanes الا بغيتو. المهم كاين بزاف ديال النويعات. هادو للدراري الصغار هكذا les bols ديال les céréales ولا المهم. وكاينين هادو حتى هما زوينين، ب2.59 اورو الوحده، وفيهم بزاف ديال اللوينات و les modèles. وكاينين معاهم حتى هاد les tasses ديالهم. المهم اللي زوين في اكسيون دائما عندهم الجديد، يعني فوقاش ما تمشيو تلقاو الحويجات جداد. هاد les moules ديال السيليكون حتى هما عجبوني صراحه، رخاصين هادو، بحال هكا les madeleines ولا les muffins، ولا تبغيو ديروا المملحات هكذا individuali، يعني فرديين، صراحة زوينين، فيهم 12، وهاد فيهم ثلاثة د اللوينات. هاد les moules هادو فيهم خضر، زراق، فيهم ال gris، ب3.99 اورو. وكاينين هادو حتى هما ديال هكذا كيكات ولا المهم madeleines ب2.99 اورو، اثمنه مناسبة صراحة في اكسيون. وهنا جيت للجهة ديال الماكله، غادي نشارك معكم les sauces اللي عندهم. les sauces كاملين حلال. بهاد algérienne صراحة زوينه، انا مجرباها ومعاوده، رخيصه، فيها نص يوترو يعني 500 مليلتر باورو 75. عندهم بزاف د الانواع ديال les sauces. عندهم هادي. دايرة بحال ساموراي. الناس اللي مجربين la sauce ديال ساموراي شوية حارة، هذه حتى هي بحال ساموراي ولكن حارة بزاف. الناس اللي كتبغي تاكل حار بزاف. اغلبية تاع les sauces 2.29 اورو الثمن ديالهم، وكلهم حلال غير ديال algérienne اللي رخيصة. هذه ديال barbacoa حتى هي زوينة، هذه ديال البصله، وهذه ديال الثومه، وهذه مايونيز. كاملين les sauces اللي عند اكسيون حلال، والصراحة الاثمنه ديالهم رخيصة وزوينين. هادو هنايا les noodles ولا اندومي، المهم انا عارفه ماشي صحيين، ولكن المهم مرة مرة الانسان كيتشهاهم ولا الدراري كيبغيوهم. الثمن ديالهم 34 سنتيم الوحدة، حتى هما حلال. هذيك الاولى ريوريسكم ديال لوغو ديال اللحم، هذيك الصفرة ديال الدجاج، وهذه لوغو ديال الخضرة. المهم حتى هما راه كيديرهم في الجهة ديال الماكلة والجهة ديال les sauces وكلشي. وهنا جيت للجهة ديال المهم cosmétique، دايرين هادو بحال des promotions. هذيك coffret هكذا les cadeaux، ولا تبغيو تديهم دابا الصيف قرب، ولا تبغيو تمشيو هكذا للمغرب تبغيو تاخذوهم، اثمنه حتى هما مناسبة. هادو فيها بارفان، فيها gel douche، وفيها بارفان صغيور ب 5 اورو هاد ال coffret كامل. ودايرين لتحت هاد les pinceaux ديال المكياج عاوتاني اللي كيعجبوهم، 3 اورو 95، فيهم جوج د اللوينات. المهم كيف ما قلت لكم اكسيون دائما فاش كتمشيو كتلقاو les promotions، كتجبروا الجديد. هاد les palettes ديال المكياج راه فيها ثلاثة ديال الطبقات ولا اربعة ب 9 اورو 95. وهادو صغيورين هكذا حتى هما ب 4 اورو شي حاجة. ولتحت دايرين هاد les valises هادو بحال les Samsonite، اللي تبغيو الناس اللي عندهم مكياج بزاف كيستعملوا المكياج ويبغيو يجمعوا فيهم داكشي، تا هما دايرينهم ب 10 اورو، 9 اورو 95، وفيهم اللوانات. هاد الحوايج اللي كيكونوا promotion كيكونوا دايرينهم حدا les caisses، حدا ال cajas. هاد gel douche البنات عاوتاني عجبني، كبير يعني familial بالحجم العائلي. هذا بالضبط ديال كوكو دايرين فيه promotion باورو و69، والاخرين باورو 89. كاين هذا ديال العسل، وكاين هذا ديال ارغان. المهم اربعة النويعات، ولكن هذا ديال الكوكو هو اللي رخيص باورو 69، وراه فيه شي 700 مليلتر ولا عاد اكثر، ما بقيتش عاقلة بالضبط. المهم عندهم صراحة اللي عجبني في اكسيون عندهم هاد ال format familial، يعني الحجم العائلي. صراحة زوينين، يعني تاخذوا واحد للعائلة كامله. وعندهم بزاف، يعني حتى les marques اللي معروفين بحال نيفيا، بحال المهم بزاف بحال هاد سانيكس، والاثمنه ديالهم مناسبه، وكيف ما قلت لكم كما كتشوفوا الحجم ديالهم كبير. المهم عندهم بزاف الحوايج هكا cosmétiques. les shampoings حتى هما عندهم رخاصين بحال هادو بالموليف باورو و 59. كاين هذاك ديال الخوخ، كاين aloe vera، كاين نويعات اخرين ديال الشامبونات بحال فروكتيس، كاين هاد غارنين تاع الترا. هادو هما الاثمنه ديالهم مناسبه، حيت انا مولفه كنشوف الاثمنه ديال les shampoings هكا في زيمان ولا كيكونوا شوية زايدين. هاد تيموتي حتى هو زوين، فيه هاد الحجم الكبير ب 3 اورو 99. المهم كما كتشوفوا عندهم بزاف ديال النويعات. المهم كانت دويره خفيفة في اكسيون، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد.